الصديقات الأعزاء، السلام عليكم. معكم معتز من ماروك ريترو جيم بوان فان، مغربي مقيم بالمغرب منذ أكثر من 35 عام. أكثر من 35 عام ديال الغربة. وي. أوكي، ما علينا. ألو ديجا بعدا تنرحب بكم في الصفحة، وسمحوا لي الا كانوا فهمتي كانوا شي اخطاء ولا شي ان بو دو تراك، حيت اول مره ندير فيديو في النت. حتى سميتو المعدات راه غير باقي ما عنديش معدات باش نسجل داكشي، يعني غير معدي باش ما عطى الله. المهم، الوغ هاد الفيديو هذا درتو باش نقدم لكم اولا الصفحه ديالنا، لاكتيفيتي ديالنا. ثانيا باش نقدم لكم الرازبيري بي، اللي هو اصلا هو ليليمون اسونسيال باش نصايبوا لي كونسول ريترو جيم، لي كونسول بيرسوناليزي. الوغ الصفحه ديالنا ماروك ريترو جيم بوان فان. من بعد غيكون ان سيت، وغيكون في السيت غتكون بوتيك. ديجا غادي نبداو بوتيك ديجا هنا في فيسبوك، باش ابخي غنديروها في السيت. ديجا السيت راه كاين ولكن باقي اون كونستركسيون. الهدف من هاد الصفحه ومن هاد السيت هو تكون من هنا لقدام اون ريفيرونس ديال الريترو جيمين في المغرب. ملي تنقول ريفيرونس ستادير كل ما يتعلق بليزاكتواليتي، بلي توتو، بلي زاستوس، نقدروا نديروا حتى سميتو لي روم بداو زعما يتيليشارجيو من السيت عندنا. لي زيمولاتور تما نقدروا نديروهم ابخي بداو تيليشارجيو من عندنا. وكما قلت لكم البوتيك، لا بوتيك غنبداو نكوميرسياليزيو فيها لي سورتو لي كونسول بيرسوناليزي ا باز دو راسبيري بي. ديجا كنت درت واحد توتو فيه 4 اجزاء، كاين في الصفحه، اللي كيشرح اون ديتاي كيفاش الواحد يقدر يصايب اون كونسول ريترو جيم بالرازبيري. وكنت درت فيها حتى كاع لي زيليمون اللي خصين، بلي بري بكلشي. يعني بحال قلتي انا دابا بحال شي واحد عنده ريستورون و عنده واحد لا روسيت كي المهم عنده ريستورون. ملي كتبغي تمشي عنده في الباب معلق لك لا روسيت. هي اللي درت انا دابا عندك لو شوا انك تاخذ هذيك لا روسيت تمشي تصايب داكشي في داركم، و... ولا تدخل تاكل عنده. المهم هادشي اللي هذا هو اللي باغي ندير انا بان اسبري ديال اوبن سورس. يعني ماشي غنقول لك انا لا، حيت انا غندير لي كونسول صافي ما نوريش الناس كيفاش يصايبوهم. لا، نوري الناس كيفاش يصايبوهم وغنديرهم. داكشي الارزاق بيد الله، فهمتي. أه... واللي محتاج شي حاجه، اللي بغيت بعداك التيوتو محتاج شي حاجه، مرحبا، انا مستعد نعاونو. راه كاين سميتو يكونتاكتيني سوا في لاباج، راح داير الميل ديالي في لاباج نيت ابروبو، ولا يدخل السيت راه كاين كونتاكتينو، يقدر يكونتاكتيني سون بروبليم، نعاونو ماشي مشكل. الو هذا هو سميتو النقطه الاولى ديال الصحه ديال السيت. والسيت ان شاء الله من غنحلوه عما قريب. المهم اون كونستركسيون راه خدام فيه انايا، عما قريب غنحلوه. غير واحد النقطه هي مهمه، سي كو حنا راه سي اون انتربريز، راه ماشي زعما غير انايا شقات لي بغيت ندير هادشي. سي اون انتربريز، انا عندي ستاتيو ديال اوتو انتربرونور، يعني عندي روجيستر دو كوميرس ديالي، عندي كلشي داكشي ليغال 100%. وحتى ابخي منين غنبداو نكوميرسياليزيو في لي كونسول، ça va être des consoles فهمتي داكشي ليغال، بلي فاكتور، بسميتو بلا غارونتي، يعني ماشي كونسول بحال قلت تمشي تاخذها من درب غلف من عند شي واحد
غير زعما عنده محل هكذاك، ما عنده لا غارونتي لا والو، لا كلشي داكشي بغارونتي بلي فاكتور ديالو كلشي. فوالا. الوغ ليليمون اسونسيال اللي قلت لكم اللي غادي نحتاجوه باش نصايبوا لا كونسول، وهو هاد الرازبيري. هو هذا الرازبيري هذا، سي ان نانو اورديناتور ولا نانو بي سي. ستادير كو هاد لا بتيت كارت نشوف كيفاش قداش جات في ايدي، تقريبا قد اون كارت كريدي. سي ان اورديناتور كومبلي ستادير فيه كاع لي زيليمون اسونسيال باش يخدم كاورديناتور. ديجا راه شحال ديال الناس كيخدموه كاورديناتور. الوغ هو فيه الار جي 45، فيه 4 ديال لي بور يو اس بي، فيه البورت جاك بور لوديو، فيه الاتش دي ام اي بغيتي تبرونشيه مع اكرون ولا مع حتى مع التلفزيون كيخدم. فيه الميني يو اس بي ديال لاليمونطاسيون. هذا بور ديال بور لي زيكرون تاكتيل، بغيتي ديرو مع اكرون تاكتيل. دابا نوريكم واحد ليكرون تاكتيل من بعد. كاين هنايا بور ديال الميكرو اس دي. هذا ديال الكاميرا، باش تبرونشي مع اون كاميرا. هذا البروسيسور. المهم هنايا هذا سي ان ديسيباتور دو شالور رادياتور. هذا شيبسيت ديال شيبسيت غرافيك. هذا لا رام لا ميموار. وهادو لي بين هنا كاينين 40. هادو سا بيرمي دو فير دي اكستنسيون، تقدر دير فيه دي كارت ديكستنسيون. البروسيسور ديالو l'horloge ديالو سي 1,2 جيجا، و لا رام فيه ان ميموار 1 جيجا دو رام. 1 جيجا دو رام. ان بروسيسور سي ان بروسيسور ARM، ستادير بروسيسور بحال ديال التليفونات ولا ديال لي تابليت. فوالا. هذا هو اللي غيدور عليه الفيلم كامل. هذا سي ان موديل، هذا سي ان راسبيري بي 3 موديل بي. وهذا سي بي بلس، حتى هو بحالو، غير لا ديفيرونس كاينه في سميتو. في البروسيسور هذا فيه 1.4 فيه واي فاي، فيه بلوتوث، فول اتش دي لافيشاج ديالو. كما قلت لكم سي ان اورديناتور كومبلي. هاد لي راسبيري كرياتهم راسبيري فونديشن، كانت كريات في 2009. كانوا شي 6 الناس هما اللي كرياو هاد لا فونداسيون. الهدف ديالها هو تشجع الشباب على لا بروغراماسيون انفورماتيك من خلال هاد لي نانو بي سي. و المهم سميتو الفونداتور برينسيبال ديال هاد سميتو ديال هاد لا فونداسيون هو دافيد برابن. وي دافيد برابن. هو سي ان بروغرامور ديال اصلا ديال لي جو فيديو. وقرر باش يدير هاد سميتو هاد لي نانو اورديناتور باش يشجع الناس انهم يتعاطاو اكثر لا بروغراماسيون اكسترا. سورتو كو في هذيك الوقت كانت باش دير لا بروغراماسيون خاصك ان اورديناتور تري بويسون، خاصك لي ليسونس، خاصك المهم روينه. هو دار هاد لي كارت. ديجا لو بري ديالهم كان بحال دابا الراسبيري الاولاني اللي كان خرج، الراسبيري 0 جو بونس مع 1 كان خرج ب $25. $25 هي تقريبا شي 230 درهم. يعني كتشري بحال كتشري اورديناتور ب 230 درهم والو. عاد باش دابا هذا وصلوا هذه اخر راسبيري هو هذا الراسبيري بي 3 موديل بي بلس. المهم الاول راسبيري خرج في 2012 فيفري 2012. من تما بقاو كيخرجوا دي فيرسيون بزاف.
l'avantage ديالو c'est que multiplateforme, c'est-à-dire تقدر تانستالي فيه بزاف ديال les distributions ديال لينكس. déjà كاين بزاف ديال les éditeurs de systèmes d'exploitation, que ce soit Linux. Microsoft a خرجت une version dédiée pour les Raspberry, pour les processeurs ARM, moi qui est dédié pour les Raspberry. Les éditeurs de système d'exploitation de Linux qui خدموا على هاد les Raspberry. كاين un système dédié ديالو سميتو Raspbian. كاينين d'autres systèmes d'exploitation بحال Ubuntu تاهي خرجت version ديال les Raspberry. كاين Kali, كاين المهم كاين بزاف. عاد باش كاينين les systèmes d'exploitation dédiés ولا personnalisé. Personnalisé, c'est-à-dire que système d'exploitation كتلقاه مصايبينو pour un but ولا pour واحد لا tâche بحال RetroPie اللي هي à base de Raspbian ولكن دايرينها pour les consoles de jeu. كاين Recalbox, c'est pour les consoles de jeu. كاين d'autres distributions بحال دابا pour un serveur de données, un serveur cloud, un serveur messagerie, serveur web. المهم هو تقدر دير به بزاف د الحوايج، حتى من هذوك لي كاس اللي كيكونوا في القهاوي وداك لي ريستورون داكشي تقدر تصايب اون كاس براسبيري. كاين تقدر دير به ان ميديا سنتر. ان ميديا سنتر تانستالي فيه اون ديستريبيسيون كاينه سميتها او اس، المهم نسيت على السميه ديالها، كتقدر تانستاليها. فيها كودي كديرو كوم ميديا سنتر، تبرونشي مع لا تيلي كديرو كوم ميديا سنتر باش تتفرج في افلام و ستريمين اتسيتيرا. فوالا كما قلت لكم هاد راسبيري هو اللي دار عليه الفيلم. الوغ ابخي بزاف ديال لي كونستركتور خرجوا دي كارت ديالهم، منهم اجيس خرجت اون كارت، المهم خرجوا بزاف ديال سميتو. كاين هاد من انا عندي كاين هاد لورانج بي هو راه سي لو ميم برينسيپ، ها هو سي لو ميم برينسيپ، غير هو هذا فيه ميموار انترن ديال 16 جيجا بحال الشكل ديال اون تابليت. ميموار انترن ديال 16 جيجا. وفيه حتى هو الميكرو اس دي، فيه حتى هو ال جي 45، الواي فاي، البلوتوث. هذا فيه غير 3 ديال لي بور يو اس بي. عاد باش لاليمونطاسيون الميني يو اس بي، الاتش دي ام اي. المهم حتى هو لو ميم برينسيپ كو لو راسبيري، ولكن لو راسبيري هو اللي سابق في هاد الدومين. بارابور لاليمونطاسيون ديالو ما كياكلش الضو بزاف، كيخدم ب 5 فولت. 5 فولت ان مينيموم ديال 2.5 امبير، يعني تقدر ديرو غير في سميتو، غير في تخدمو غير بكابل يو اس بي، كابل يو اس بي مع لورديناتور ولا مع لا تيلي ولا مع الريسيبتور، فهمتي. وعاد كاين ان ادابتاتور بحال هذا، ها هو ادابتاتور كيكون فيه ان انترربتور باش كتقطع الضو ولا من هنا كطفيه وكتشعلو. و سي ان فهمتي ميني يو اس بي. هذا تا هو سي 5 فولت، هذا 3 امبير، المهم مينيموم ديال 2.5 امبير. هو هذا l'écran tactile. l'écran tactile دير الراسبيري هنايا كتبرونشيه صافي. هذا التاكتيل 7 بوس كيخدم بحال الطابلت، تحطو بحال هكذا و تتخدم به.
كاين سميتو كتدير فيه ان كلافيي ميني كلافيي، تقدر دير فيه كلافيي عادي اللي كاين تديرو مع الاورديناتور سون بروبليم، تبرونشي ب اليو اس بي. سينون تدير ان ميني كلافيي يو اس بي ولا ميني كلافيي واي فاي ولا بلوتوث، حتى هو كيخدم مع لافونتاج سي كي ديتيكتي الكلافيي من غير كيشعل كيديتيكتي الكلافيي، مخصوش تيديماري السيستيم. ولكن كما قلت لكم الراس بيان سي ان سيستيم ديكسبلوطاسيون اللي فيه ان بيرو تا هو لينكس، ولكن فيه ان بيرو عادي بحال تقدر دير فيه بحال دابا بغيتي تخدم بيروتيك اكسيتيرا، في ال سي تفرج في افلام. المهم كاينين دي لوجيسيال ولا دي زابليكاسيون ولا دي بروغرام بيان سبيسيفيك للراسبيري تقدر تانستاليهم. فوالا هذا البواتي ان بواتي افيك فونتيلاتور، تقدر تحط فيه الراسبيري، كتدير فيه الراسبيري وتتهزو معاك، فهمتي ديجا خفيف وصغير، ديه معاك فين ما كان سون اوكان بروبليم. Alors, par rapport à l'alimentation, qui m'a dit que l'alimentation c'est 5 volts minimum de 2,5 ampères. 2 ampères يخدم ب 2 ampères ولكن ما غاديش يخدم مزيان. اقل من 2 ampères يقدر يخدم ولكن غيبقى يطفى، غيبقى يغوديماري ولا بقى يغوديماري تقدر سميتو تضرب لا كارت لا ميكرو اس دي. هاي ميكرو اس دي كديرها هي هنايا نورمالمون هي كيتانستالا فيها لو سيستيم صافي كتبقى ديماري بها. تقدر بحال دابا دير ميكرو اس دي فيها سميتو البوت لودر، ودير كلي يو اس بي بحال دابا 128 جيجا ولا 256 جيجا هي اللي كتانستالي فيها السيستم، كيبقى بحال قلتي ام تي ديسك دور. فوالا تقدر ديه معاك لاي بلاصه، بحال دابا بوغ لا كونسول ماشي ولا بدا تكون شي بلاصه فيها الضو، فهمتي تقدر دير لاي بلاصه عروبيه، كنتي دير غادي شي جبل شي، المهم تقدر دير فين ما بغيتي. بحال دابا انايا عندي داير هاد الباور بانك كما قلت لكم 5 فولت، خص تكون فيه سورتي 5 فولت مينيموم ديال 2,5 امبير، و كنشارجي كنديه معايا فين ما بغيت. بحال دابا الكونسول كنت غادي شي بلاصه ما فيهاش الضو، فكنديه معايا وانا لاعب، مكاينش مشكل. واخا حنايا هاد الراسبيري كما قلت لكم غادي نديرو به اون كونسول دو جو بيرسوناليزي. ديجا راه كنت بوبلييت في لاباج سميتو، كنت بوبلييت جوج ديال لي بوبليكاسيون، وحده ديال لي بواتي ولي مانيت كانوا جاوني لي بواتي ولي مانيت اللي غنستعملوهم، والثانيه ديال هاد لي راسبيري في بلس اللي جاوني. باقي كنتسنى غير في لي كارت اس دي، اي ابري ان شاء الله غادي نديرو اون كونسول. لا كونسول غندير اون فيديو اللي غنشرح فيها اون ديتاي، بوتيتر نقدر ندير جوج ديال لي فيديو ولا ثلاثه على حساب لا ديوري وعلى حساب المهم داكشي اللي غنديرو، حيت غادي ندير داكشي اون ديتاي كيفاش كتمونتي ديجا داك الماتيريال، حيت حتى هو المونتاج ديالو شويه فيه الخدمه، كيفاش كتمونتي داك الماتيريال ابري لانستالاسيون ديال الريترو بي هو لو سيستيم ديال لا كونسول، من بعد لانستالاسيون الكونفيغوراسيون، و بيان سور غنلعبوا شويه اون لين. كما قلت لكم ديجا انا كنتسنى غير في لي كارت اس دي غيوصلوني، حيت الماتيريال راه شفتو راه مكوموندينا بشحال هادي يلاه جات بحاجه. المهم وصلوني لي كارت اس دي، ان شاء الله غندير الفيديو وغادي نبداو ان شاء الله نبداو سميتو نصايبو لا كونسول ديالنا. صافي هادشي اللي كاين. المهم سمحوا لي حيت كما قلت لكم انا اول مره غادي ندير فيديو، نصور فيديو بحال هكذا و نحطو اون لين، باقي ما عنديش ليكسبيريونس في هادشي. الماتيريال تا هو
ما عرفتش واش كيبان لكم. المهم غادي نشوف انا ابخي في المونتاج، ولكن حتى الماتيريال باقي ما كاينش. قبلوا علينا وصافي، وبقاو متابعينا في الصفحه ديالنا، وما تبخلوش علينا لي جيم، لي كومونتير، لي بارطاجيو مع الاقارب ديالكم، مع الاصدقاء ديالكم. اي واحد فيكم احتاج شي حاجه مرحبا يكونتاكتيني كما قلت لكم، سواء في فيسبوك، سواء يدخل السيت وكاين هذيك سميتو واحد لاباج ديال كونتاكتينو، يكتب لي فيها نجاوبو في لا جورني. هذا واحد. ايوا هادشي اللي كاين، والسلام عليكم وشكرا للتتبع ديالكم، و على بروشين.